Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire la troisième partie de l'analyse fonctionnelle, c'est le diagramme FAST. Mais bien sûr, avant de commencer, ما تنساوش تابوناو في لاشين وتفعلوا جرس الاشتراك باش توصلوا بكل جديد ديالنا ان شاء الله. وما تنساوش تسيبورتيونا بلايك اي شير باش تعمل فائده ان شاء الله. بيان سور بطبيعه الحال كما ديما غنبداو ب اون انتروداكسيون. Le FAST كيعني technique de système d'analyse fonctionnelle, functional analysis system technique de l'anglais. Bien sûr, le diagramme FAST est un outil d'analyse visuelle qui propose de décomposer par séquence les fonctions d'un produit. C'est une solution efficace pour concevoir un nouveau produit ou identifier un problème à résoudre. Ce diagramme se construit de la gauche vers la droite à partir de l'énoncé d'une fonction. باش نشرح لكم يعني اون عرب وتكون شويه سامبليفي هذا الفاست هذا من خلاله كنهزو مثلا كنهزو واحد البرودوي كيدير لنا مثلا ناخذ على سبيل المثال اي برودوي مثلا لا ماشين لافي مثلا ناخذ لا فونكسيون ديالها فونكسيون اون جينيرال اون جينيرال هي انها كتسبب لنا الحوايج. الو حنايا كناخذ ديك اللعيبه ديال كتسبب لنا الحوايج وكنبقاو ديكومبوزيوها يعني كنبقاو بحال قلتي نحللو فيها حتى كنلقاو الحوايج اللي كيديروا لنا دوك لي فونكسيون اللي كاينين في ماكينه الصابون اللي ديو لنا لديك الفونكسيون اللي بغيناها. بيان سور يعني فاش كنديروا هذا الفاس هذا راه سوا كنديروه يعني باش نلقاو شي برودوي اخر مثلا فاش ديك لا ماشين لافي فاش غنديروا لا ديكومبوزيسيون ديال ديك الفونكسيون ديالها غنلقاو مثلا بانه تنشاف. الو هنايا نوضو لي زانجينيور غيفكروا في شي حاجه ديال التنشاف وغيديروا لنا شي برودوي اخر اللي يبقى يدير لنا التنشاف ديال الحوايج. هذا كمثال. ولا مثلا فاش كنديروا لا ديكومبوزيسيون كنحصلوا بانهم هاد لا ماشين على في مثلا بارفوا كيكون عندها داك الماء يعني الماء ديال التصبين كيخصنا فين نخويوه. الو مثلا لي زانجينيور ثاني غيفكروا كيفاش يحلوا لنا هاد لو بروبليم هذا. يعني اون جينيرال هاد الفاصل هذا كنديروه سوا يعني كنديروه تحليل اون جينيرال سوا باش نكريو واحد برودوي جديد ولا باش نديرو لا ريزوليسيون ديال واحد لو بروبليم. فوالا بيان سور هاد الدياغرام هذا كان كونستروي وكنديرو لا كونستركسيون ديالو من لا غوش vers la droite. Si bien sûr من la gauche vers la droite كما كتشوفوا هنايا ف bien sûr هنايا عندنا fonction وهنايا fonction هنا fonction i fonction k. bien sûr فاش كنتمو غادي من fonction i vers fonction k comment d'accord et من fonction k vers fonction i كنقولوا pourquoi. bien sûr قبل ما نشرح هذا البلان هذا غندوز نوريكم بان لو برودوي اون جينيرال البرودوي كيما كان راه عنده دو فونكسيون عنده لي فونكسيون يعني دو كاتيجوري دو فونكسيون. عنده لي فونكسيون سيرفيس. شنو كنقصدوا بلي فونكسيون سيرفيس؟ لي فونكسيون سيرفيس تو سكي كونسيرن يعني تو سكي ليي او ميليو اكستيريور يعني اي حاجه عندها علاقه بميليو اكستيريور. اي حاجه عندها علاقه بالميليو اكستيريور اي حاجه كيديرها لنا هذا البرودوي الميليو اكستيريور هذا كيدخل في لي فونكسيون سيرفيس. لي فونكسيون تكنيك يعني هاد لي فونكسيون هادو كيديرهم لنا لو برودوي على الانترن نتاعو. مثلا ناخذ مثال ديال الطحانه. مثلا الطحانه باش كنقادو العصير مثلا الدور ديالها هي اننا تعصر لنا مثلا العصير كنعصروا فيها العصير يعني العصاره ولكن هذا فونكسيون سيرفيس هذا حيت لو ميليو اكستيريور يعني بيرميت لوتيليزاتور راه في الميليو اكستيريور هي كتعصر لوتيليزاتور العصير. هذه فونكسيون سيرفيس. فونكسيون تكنيك هي ان هاد العصاره هذه راه فيها واحد الموتور كيدور فيها الغوطاسيون داكور
فيها الغوطاسيون. الوغ داك الغوطاسيون راه ما عندوش علاقه بالميليو اكستيريور، نو، عنده علاقه بالميليو انتيريور، يعني عندها علاقه بداكشي اللي تكنيك، يعني لا كونستركسيون ديال هاد الماشين هادي. داكوغ بيان. هنا دابا باش نرجعوا لهاد الخططه هادي، غندوز نيشان لواحد ليكزومبل باش تفهموا. فوالا، يعني انه فاش كناخذوا واحد الفونكسيون سيرفيس ان، بيان سور ممكن يكونوا دي فونكسيون سيرفيس ما لا نهايه، ولكن كل فونكسيون سيرفيس عندها دي فونكسيون تكنيك. يعني فاش كنقولوا كومون، فوالا، هنا كومون كيفاش، يعني هنايا فاش خدينا فونكسيون سيرفيس هنايا غنقولوا كيفاش، يعني كيفاش غنرياليزيو هاد الفونكسيون سيرفيس. وهادشي نيشان غندوز ليكزومبل باش تفهم. مثلا خدينا بيكالا، داكوغ، بيكالا من بين لي، يعني الفونكسيون ديالها البرانسيبال ولا الفونكسيون سيرفيس ديالها، من بين لي فونكسيون سيرفيس ديالها هي بيرميتر ا utilisateur دو سو ديبلاسي، يعني عادي كيركبوا بها الناس باش يمشيو من بلاصه لبلاصه. بيان سور كنقولوا فونكسيون دوزاج او بيان فونكسيون سيرفيس. داكوغ. الوغ كومون، يعني كيفاش هاد البيكالا هادي غتمكن لنا هاد لوتيليزاتور من انه يديبلاصا. يعني هنايا حنا غاديين كنجاوبوا كومون، كندوزو لي فونكسيون تكنيك. داكوغ، لي فونكسيون تكنيك. لي فونكسيون تكنيك متى لي فونكسيون تكنيك هادشي قلنا بانه متعلق بالميليو انتيريور. يعني هاد البيكالا هادي داكشي اللي كاين في البيكالا فيها تورني، الروايد كيدورو، فيها الفرانات، فيها لافونسي. داكوغ فيها لافونسي، يعني انك فاش كتبيدالي راه كتافونسي البيكالا. فيها مثلا شنو اللي فيها مثلا شونجمون دو فيتاس. داكوغ، حتى باش كنبقاو نشونجيو، لا ديرو في الكبير ديرو في الصغير اكسيتيرا. هادو كاملين دي فونكسيون تكنيك. فوالا، هاد لي فونكسيون تكنيك توجور كومون، يعني كيفاش كدور. وهنا كنقلبوا على لي سوليسيون تكنيك. هنا دوينا على فونكسيون تكنيك، هنا غندوزو لي سوليسيون تكنيك. يعني قلنا بانها كتورني، الوغ هنايا سوليسيون شنو هي الحاجه اللي غتورني؟ ها هي سيستيم فورشيت غيدون. داكوغ، فورش غيدون ولا الغيدون. داكوغ، ها هي فوالا. ها هي مثلا الغيدون راه كيبقى يدور لينا، حنا غاديين نبقاو ندورو بالغيدون، ندور على اليمين ندور على اليسار. داكوغ، يعني حنا لقينا سوليسيون. فريني، الفرانات فريني، شنو السوليسيون تكنيك؟ سواء غنديروا يعني الفرانات ديال هذا الباتانات، حنا كنقولوا الباتانات ولا شنو عرفتش انا، كل واحد واش كيقول، يعني الباتانات، ولا كنديروا الفراناديس. الفراناديس كتشد الفران كيحبس، هادي سوليسيون. بيان سور واحد السوليسيون من بين لي سوليسيون اللي كاينين. افونسي، افونسي راه هي السيستيم بيدالي، هي البيداله فاش كتبقى تضرب، فاش كتبقى بيدالي راه كيتم البيكالا غادا وانت كتبيدالي والبيكالا غادا. داكوغ، فوالا. حنا دابا قلنا كومون، هادي كومون، هادي كومون. فوالا. الوغ دابا بوركوا ها احنا بحال قلتي غنانفيرسيو هادشي اللي قلنا في كومون، غنانفيرسيو. يعني عندنا واحد سيستيم بيدالي غنستعملوه في البيكالا. علاش كنقولوا علاش غنستعملوا هاد السيستيم بيدالي؟ باش البيكالا تافونسي، يعني باش البيكالا تزيد. علاش غتزيد؟ باش يا سيدي فاش غتزيد بيرميتر ا لوتيليزاتور دو سو ديبلاسي. فوالا هادشي اللي كاين، يعني انه في هاد الفاست هذا اون جينيرال، الفاست اون جينيرال، فاست اون جينيرال كناخدو واحد الفونكسيون تكنيك، جو ميكسكوز، فونكسيون سيرفيس، وكنبقاو نديفيزيوها، يعني نحللوها افان باش نلقاو سوليسيون، باش في الاخر نلقاو سوليسيون ولا البرودوي اللي غيقاد لنا هذا السيستيم هذا. داكوغ، فوالا. او بيان ثاني كناخدو مثلا عندنا واحد المشكل، واحد البروبليم، كما كان مثلا بروبليم
مثلا بروبليم مثلا عندنا واحد البروبليم مثلا، كيجي واحد البروبليم هذا كنشوفو كنقلبو ليه على سوليسيون ديالو، واحد سوليسيون تكنيك. فاش كنلقاو هاد السوليسيون تكنيك ضروري كنقولو علاش، كنقولو تاني علاش. فوالا فاش كنقولو ديك علاش راه كنتمو غاديين بحال هكا. علاش كنديرو تاني فونكسيون تكنيك. فاش كنديرو هاد لي فونكسيون تكنيك بيان سور راه كنرجعو للفونكسيون دوزاج ولا الفونكسيون سيرفيس. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هدا. متنساوش بيان سور تبارطاجيو لا فيديو. اي هاد لا فيديو هادي غنشكر السيد اللي دوا معايا وقال لي بانه باغي نبارتي التروازيام بارتي، ونقول لكم ان شاء الله ما تنساوش تقولوا لي في الكومونتير الفيديو الجاي ان شاء الله علاش بغيتوه. اي بيان سور جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون في اي وقيته. بيان سور لي ليان ديالي اللي يعني اللي محتاج شي حاجه ولا اللي باغي يسول على شي حاجه بيان سور مرحبا في اي وقيته. كنتمنى يكون الشرح فادكم، نتمنى تكونوا فهمتوا. هذا هو البرانسيب، هذا هو الاهم، تري امبورطون. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله على نفس القناه.